وهاد البسبوسه انا déjà مشاركاها معكم. كنحتاجو فيها ثلاث الحبات ديال الجزر، قشور ديال الليمون حامض صافي، قبيصه الملح، جوج بيضات يكونوا بحرارة المطبخ، واحد سكر فاني، كاس ديال الحليب، كاس لاروب ديال الزيت، صافي. وهنا عندي واحد كاس لاروب ديال السكر سنيده. صافي غتبقى لي غير السميد والخميره ديال الحلوة. غادي ندير هادشي في الخلاط ولا غادي نديرو غير في ال mixeur. انا غادي نديرو غير في ال mixeur، نميكسي كلشي وهانتوما معايا. صافي وهانتوما كما كتشوفوا الخليط كيجي على هذا الشكل هذا. وغادي نزيد جوج كيسان ديال السميده، هانتوما السميده الرقيقة، وغادي نخلط كلشي وغادي نزيد عليهم الخميره ديال الحلوى جوج خمارات، صراحة كتجي غزاله. رانا déjà مشاركاها معاكم، غير دابا بحكم انا جايين عندي ضياف قلت غادي نديرها ونعاود نشاركها معكم. وهنا انا خديت هذا ال moule، المهم خذوا اي moule عندكم في الدار. هذا دهنتو بالزيت، نتوما دهنوا باش ما كان عندكم في الدار زيت ولا زبدة، داكشي اللي متوفر عندكم في الدار. صافي غادي نرشو بشوية ديال السميده، وكتجي خطيرة البنات. صافي وهذا هو القوام ديالها، ما تجيش ثقيلة بزاف ما تجيش خفيفة بزاف، بين وبين. نتوما صافي وغادي ندخلها للفران. كيف ما كطيب الكيك كنشعل عليها من التحت ومن بعد كنزيد عليها من الفوق، وخليكم معايا تشوفوا الشكل النهائي. صافي ها نتوما البنات من بعد ما خرجتها من الفران الصراحة راه كتجي خطيرة. ودرت ليها ال sirop، درت فيه كاس ديال الليمون، كاس ديال السنيده، وكاس ديال الماء. صافي هادشي اللي كاين، صراحة كتجي غزاله. ندير واحد شوية باش يدخل ليا فيها ال sirop. صافي وغادي نبدا تنسقيها وهي سخونة. صافي البنات وهنايا غادي ندير عليها الكوك، وانتوما كيبقى لكم تزيين الاختيار، ولكن صدقوني بالكوك كتجي خطيرة، كيجي المذاق ديالها زوين بزاف الصراحة. غير جربوها البنات ما تندموش عليها، ما غاديش اكيد تندموا عليها حيت كتجي غزاله في المذاق. والوليدات كياكلوها. علاش لا ما نبروفيتيوش هكايا باش ياكلوا لينا الخضيره. Voilà، وخليكم معايا ما تمشيو فين. صافي البنات، هانتوما كما كتشوفوا هذه هي salade، هانتوما ودرت الزيتون شوية salade والبصيله، الدنجال اللي شرملتو، مازال ما كملتش التزيين البنات ديال ال salade. وهنا غنحط les brochettes ديالي. صافي، وخليكم معايا ما تمشيو فين. وهادو هما les brochettes ديالي اللي شرملت، تبارك الله كلشي كيعرف يشرمل les brochettes. غادي نحطهم في هاد ال plat هذا. ايوا ها نتوما يا البنات ال salade ديالي طلعات. الصراحة درت هاد البريستيج هذا ديال البيض ديال السمان، الصراحة كتجي غزاله. وهادو هما الدنجال اللي درت، و salade اكيد الطوماط والفليفله، صراحة كتجي غزاله. صافي يا البنات، ودابا غادي ندوزو نشويو. درت شوية هنايا، باقي ما شعليش الفاخر، وهانتوما معانا. Beau, et ton nom de famille? C'est l'écrire. وهذه هي salade fruits اللي وجدت، هانتوما كما كتشوفوا فيها المشماش، الاناناس، الكيوي، ال fraise، صافي، وياغورت طبيعي. الصراحة كتجي زوينة ومنعشه مع الصهد، بحال سخون بزاف، الصراحة كتجي غزاله. كاين ال fraise ياك؟ Oui. كاينش؟ ودويت بزاف. صافي، وها salade غادا نرافقها مع salade fruits. وهادشي اللي كاين، واللي عجبو المحتوى ديالنا ما ينساناش من الدعم و les likes وال partage البنات، ومع فيديو قادم ان شاء الله. بطل بطل بطل. ايش؟